بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد. لقاءنا الجديد هذا متميز بكل شيء، وسألبي طلباتكم بالبدء بالوصفة فورا. تمام؟ هذا الكوب سيكون فارق في حياتكم الصحية. تمام؟ وهو لذيذ جدا. هذا الكوب عبارة عن إيش؟ ولماذا سيكون فارق في حياتكم؟ هذه رجل الحمام، كلكم عارفينها. لا، بسموها الفيربين أو رجل الحمام. الآن ليش تستخدم هذه؟ لا، مش هذا الموضوع. كلكم بتقولوا لالتهابات المسالك البولية، هذا واحد من مساراتها، لكن اليوم بدنا نحكي على مسار مختلف. فعليا يجب أن تكون هذه العشبة أو هذه النبتة في كل منزل. هذه مضادة لالتهابات الجهاز التنفسي. تمام؟ كيف عملناها؟ عملناها، جبنا حفنة يد من رجل الحمام وحطيناها في لما غلت المية. تمام؟ وأخذت تغلي لمدة دقيقتين فقط لا غير، وتركناها تتصفى. صفيناها زي ما انتم شايفين، صافية ما فيها شيء. تمام؟ وجاهزة لإيش؟ للشرب. ماذا يفعل هذا الكوب؟ احنا الآن نتناول هذه. ماذا يجري الآن؟ تعمل على تنظيف كل التهابات في المسار التنفسي جميعها، وبالتالي في كحة، في التهاب بالأحبال الصوتية، في التهاب في الشعب الهوائية. تمام؟ في مشاكل في الأنف، رشح، إنفلونزا. تمام؟ حتى نصل إلى إيش؟ إلى كل من يعاني من ضيق في التنفس، سواء نتيجة الربو أو نتيجة إغلاق في هذه الشعب ولا يستطيع أخذ النفس بالشكل التام. وقت استخدام هذا الكوب من 2 إلى 3 مرات في اليوم. ليش بنقول من 2 إلى 3؟ ممكن يكون مرة. تعالوا نفصل هذا الموضوع. أنا ممكن أعمله كمبدأ وقاية. والله أنا شاعر نفسي بدي أبدأ رشح. تمام؟ بشرب كوب واحد باليوم يكفي. أنا الآن مرشح أو عندي كحة أو شاعر ببحة صوت، أو زي ما حنحكي في بعض التهابات في المجرى التنفسي، باخذ 2 مرات. تمام؟ بعد بقدر درجة هذا الالتهاب الموجود عندك بناخد قدر مرة أو 2 مرات أو إيش أو 3. طيب، هل ناخدها قبل الأكل ولا بعد الأكل؟ خدها وقت ما تريد. في بعض مشروبات لا تتأثر بقبل أو بعد الأكل. تمام؟ كلما دعت الحاجة، بالذات للناس الآن يعني عنده مشاكل عديدة جدا. طيب، ما هي هذه المشاكل؟ ليش يستخدم هذا الكوب؟ لماذا أقول سيكون فارق في حياتك الصحية؟ لماذا سيكون فارق؟ لماذا مهم؟ لماذا سيكون في كل منزل؟ ليش تستخدم عشبة رجل الحمام؟ عارفين؟ مسالك البولية. لا، هذا واحد من المسارات. هذا واحد من المسارات المشهورة، لكن المسار الأهم واللي من أجله بدها تكون في كل بيت هو مسار مشاكل الجهاز التنفسي. الالتهابات هي النقطة الأولى دائما في العلة المرضية، والجهاز التنفسي جهاز مش بسيط. يعني تخيل واحد مرشح ولا مفلوز، وإحنا الآن في يعني نبحث عن صحة الجهاز التنفسي زي ما بقولوها ما بين السطور.
ونبحث عن أي شيء يدعم هذا الجهاز. وعشبة رجل الحمام أو الفربانة، تمام، هذه لازم تكون في كل منزل. وللوقاية نعمل هيك ولو كوب واحد في اليوم نشرب، حتى نقي أنفسنا من مشاكل الجهاز التنفسي. طيب، في عندي مشاكل عديدة: بحة الصوت، التهاب الأحبال الصوتية، الكحة، رشح إنفلونزا حكينا، حتى نصل إلى الربو، وحتى نصل إلى ضيق الشعب الهوائية، الضيق الكامل، ويشعر الإنسان بالاختناق، لا يستطيع حتى التحدث. فكل هذه الأمور علينا بشرب شرب هذه الفربانة. وبالتالي شربنا لهذا مغلي الفربانة أو مغلي رجل الحمام سيعطينا تنظيف سريع جدا لكل مجرى الجهاز التنفسي. طيب، أنا عندي المشكلة كبيرة أكبر من مجرد أنه أغلي وأشرب، وأنا شربت مرتين وثلاثة وما جابش معي نتيجة. طب ليش؟ في عنا سببين. السبب الأول أنه المنظومة الرئيسية تعبانة. يعني أنا أشرب هذا الكوب ووراه أشرب مشروبات غازية، مش هينفع. أشرب هذا الكوب وأجي أقول أحليه يا دكتور بالسكر، ولا أحليه بالستيفيا، ولا أحليه بالمحليات، مش هينفع. تمام؟ آكل وجبات من المعلبات والمواد الحافظة هنا وهناك، مش هينفع. تمام؟ في اللحظة اللي بدي أخذ فيها قرار إني أتبع وصفة أو طريقة علاج أو مسار علاجي أو اتباع خطة علاجية، يجب أن تكون من جميع وجهات النظر، من الألف للياء. وساعتها فرجيني كوب واحد إيش بده يعمل لك في اليوم. السبب الثاني إنه فعليا أنت ملتزم بقواعد الخطة العلاجية، تمام، 100%، مبتعد عن مثلث برمودا، حذر جدا، لكن شاعر إنه هذه الوصفة يعني تحتاج إلى داعم. نعم، خفيفة بالضبط. تمام. طب إيش هو هذا الداعم؟ هاتوا نعمل، طالما بنحكي على الجهاز التنفسي، نعمل تبخيرة. تمام. هذه التبخيرة بدي أضيف على هذا رجل الحمام، بدي أضيف البابونج، وبدي أضيف قطرتين 3 من زيت النعناع. فاكرين تكلمنا عن زيت النعناع إنه إيش؟ بيساعد على فتح المسارات، وبالتالي هنا جاء زيت النعناع فتح هذه المسارات. البابونج داعم كمضاد التهاب مع رجل الحمام. هنا صارت إيش؟ خطة متكاملة في خدمة العلة المرضية. هكذا تكون الأمور. أما نسمع وصفة هنا وهناك ونقول بعد ذلك استفدنا وما استفدنا، هذا كلام صعب بصير. وإن شاء الله سيكون لنا وقفات عديدة مع رجل الحمام. علم النباتات الطبية علم رهيب جدا وواسع جدا. النبتة الواحدة قد تكون مشهورة في مسار، كما ذكرتم كلكم حكيتوا في البداية إيش؟ مسالك بولية. طلع لا، مش مسالك بولية، طلع هاي واحد من هاي المسارات. إحنا حنتعرف على هذا النبات إن شاء الله بوصفاته المختلفة بمساراته المختلفة. انتظرونا دائما بكل ما هو جديد، ودوما نتمنى لكم دوام الصحة والعافية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.